الاخوان، كنت بوسطيت واحد الفيديو على حساب الخيام اللي كاينين هنا في الموسم ديال مولاي عبد الله، الخزين، الناس اللي كدير تخييم، كتخيم هنايا وداك الشيء. وصراحة كل عام كنجي يعني وكنقول علاش، الفكرة اللي عندي، علاش ما يتوحدوش الخيام، الخزين يتوحدوا، ما يبقاش هادي مختلفة على هادي ولا على الاخرى، ولا يكون شي الخزين يكونوا موحدين، لون واحد، كل شيء واحد، بحال بحال، بالارقام ديالهم، يوفروا لهم الدوشات، les toilettes، الماء، كل شيء، داكشي اللي خاص. ويحاولوا يعطيو هادشي لواحد جوج ولا ثلاثة الشركات اللي غتكلف بهذا الشيء، ويكون واحد الثمن رمزي اللي في المتناول يعني ديال الناس، يعني يكون في الاستطاعة ديال الواحد اللي بغيتي يومين، بغيتي 3 ايام، بغيتي سيمانه، 10 ايام، داكشي انت وجهدك، يعني ما كاينش مشكل. نتمنى هذا ال message ديالي يوصل للناس المسؤولين. صراحة والله العظيم الا مشى تدار هذه المسالة ديال التوحيد ديال الخيام، غادي يولي الموسم ديال مولاي عبد الله يعني بواحد الصيغة وواحد الصبغه خاصة العام الجاي. نتمنى ال message ديالي يوصل لهاد الناس اللي مكلفين الموسم. صراحة كل شيء في الموسم زوين، يعني لا بالنسبة للقوات المساعدة ولا رجال الدرك الملكي قايمين بالمهام ديالهم ولا التنظيم، كل شيء تبارك الله في الموسم زوين. خاص غير هاد المسالة ديال التنظيم ديال الخيام، ما كرهناش الدار يعني السنة المقبلة باش يكون يعني برونق جديد الموسم ديال عبد الله كما عهدنا عليه، اللي كيجي واحد العدد كثير باش يشوفوا هذا الموسم كل سنه. والسلام عليكم.